لاعب ذو شخصية فريدة في الملاعب، تصرفاته غير متوقعة. إياك واستفزازه لأنه سيتحول خلال ثوان إلى محارب شرس. فهنا تمسكه جماهير ليفربول لأنهم يعرفون ماذا سيحدث لو تركوه. يقول عنه مورينيو أنه بإمكانه تأليف كتاب كوميدي من 200 صفحة عن المواقف الطريفة التي جمعته مع ماريو بالوتيلي. يتابع مورينو حديثه ويقول: ذات مرة طلبت منه أن يحضر إلى مكتبي لأمر عاجل، لكنه لم يأتي، وحين اتصلت به لمعرفة السبب أخبرني بأنه مشغول بمتابعة تجارب الفورمولا 1. ومن أشهر الحوادث التي جمعته مع مورينيو هي حادثة جمعت فريقي الإنتر ضد روبن كازان الروسي في دوري أبطال أوروبا. كان مورينيو يفقد خدمات كل مهاجميه إلا ماريو، وفي الدقيقة 43 حصل ماريو على بطاقة صفراء. وعندما صفر الحكم لاستراحة ما بين الشوطين، يقول مورينو: قضيت نحو 14 دقيقة من 15 دقيقة المتاحة في الاستراحة أتحدث مع بالوتيلي، متوسلا إليه بأن يبتعد عن الاستفزازات لكي لا يطرد من الملعب، لكنه في الدقيقة 46 حصل على بطاقة حمراء. هذه الحوادث وغيرها الكثير أدت إلى تراجع نجوميته، فكيف دمرت العنصرية لاعبا كاد أن يصبح من أفضل مهاجمي العالم. ولد ماريو بالوتيلي في 12 من أغسطس من عام 1990 في باليريمو. والداه هما روز وتوماس باروا اللذان هاجرا إلى إيطاليا من غانا. كانت عائلته تعاني الفقر المدقع. بدأت حياة ماريو مع المعاناة وهو لا يزال في عمر 2 عندما كان يعاني من مشاكل مرضية كثيرة، الأمر الذي أجبر والديه على عرضه للتبني لعدم مقدرتهما على تحمل تكاليف علاجه. وبالفعل تم تبنيه من قبل سيلفيا وفرانشيسكو بالوتيلي. على الرغم من المضاعفات الصحية، بدأ ماريو بلعب كرة القدم في سن مبكرة، وفي عام 2001 انضم إلى نادي لوميزاني وظل معهم حتى عام 2006. انضم خلال هذه الفترة إلى فريق برشلونة، وبسبب الخلافات المادية لم يبقى معهم سوى 6 أشهر، لينتقل اللاعب إلى نادي إنتر ميلان وينضم إليهم رسميا عام 2007. في سن 18 أصبح ماريو أصغر لاعب يسجل في دوري أبطال أوروبا، وفي عام 2010 وقع مع مانشستر سيتي وقدم معهم أداء قويا وحظي بشعبية كبيرة لدى جماهير سيتي. وبحلول نهاية العام فاز بجائزة الفتى الذهبي لأدائه المتميز. لكن بسبب سلوكه العدواني في الملعب قررت إدارة سيتي الاستغناء عنه، وفي أوائل عام 2013 انتقل ماريو إلى إي سي ميلان. انتهى مشواره هناك بتسجيل 26 هدفا في 43 مباراة. بعد عامين انتقل إلى ليفربول وقدم أداء سيئا للغاية. سرعان ما غادر إلى فريق نيس الفرنسي، سجل معهم 29 هدفا في 43 مباراة. وعلى المستوى الدولي بدأت مسيرة بالوتيلي مع المنتخب الإيطالي عام 2010، وخلال السنوات التي مثل فيها بلاده لعب 36 مباراة وسجل 14 هدفا. وكانت آخر مشاركة له مع المنتخب في عام 2018. يلعب الآن بالوتيلي مع فريق ديمير سبورت التركي ويقدم معهم أداء أسطوريا، حيث لعب 20 مباراة بقميص الفريق التركي، سجل 8 أهداف وصنع هدفين، الأمر الذي شجع روبرتو مانشيني مدرب الأزوري لاستدعائه مرة أخرى لتمثيل المنتخب الإيطالي. حوادث ماريو المحبطة. لا يمكن أن نتحدث عن عنصرية الملاعب دون أن نأتي على ذكر ماريو، الذي يعتبر من أكثر اللاعبين معاناة في الملاعب وفي غيرها. فمنذ أن كان طفلا يرتاد المدرسة، كانت كل الحوادث السيئة التي تحدث هناك من سرقة وتخريب يكون بالوتيلي أول المتهمين بها، وذلك بسبب أصوله الغنية ولون بشرته. ثم عندما أصبح لاعبا محترفا لم يتغير الحال كثيرا،
وكانت البداية مع جماهير يوفنتوس التي كانت تستهدفه في معظم المباريات، وذلك بسبب تألقه مع فريق الانتر الذي سيطر على الدوري الإيطالي لسنوات. ومن أشهر الحوادث التي تعرض لها هي مباراة جمعت بيريشيا وفيرونا في الدوري الإيطالي عام 2019، فتعرض لهتافات عنصرية من قبل جماهير فيرونا الفريق المنافس، حيث كان يراوغ عند راية الركنية، وفجأة التقط الكرة وألقى بها تجاه المدرج بسبب إصدار الجمهور أصوات القرود بكثافة، الأمر الذي دفعه إلى مغادرة الملعب. لكن أعضاء الفريق قاموا بتهدئته وأقنعوه بمواصلة اللعب. هذه المواقف التي تعرض لها بالوتيلي خلال مسيرته أفقدته تركيزه وجعلته لاعبا عدوانيا، وتسببت في النهاية بأفول نجمه بعد أن كان مهاجما واعدا. فهل تعتقد أن تلك الحوادث وغيرها أثرت على مهارته في الملعب، أم أن طباع ماريو الغريبة هي من تسببت بذلك؟